rappel, c'est de la façon parce que tu présentes les opérations où la question est enregistrer des opérations au journal de l'entreprise. D'accord? Donc, نبداو بالopération الاولى نمشيو غادي دقه حتى نفهموا لا لوجيك ديال لي زوبيراسيون. داكور؟ حقاش انا بريفير انني نشرح دي زيكزارسيس كانني نبقى كنانسيستي على التيوري وعلى لو كور. داكور؟ دونك شرحنا لو كور، شرحنا لا بريزونطاسيون، شرحنا لو فونكسيونمون. داكور؟ دونك نرجعوا دابا لي زيكزارسيس دابليكاسيون. دونك لي زيكزارسيس دابليكاسيون كيما قلت لكم نبداو لا بروميير اوبيراسيون. date 1er février، achat de marchandises، facture numéro. نساعدك لا سوليوشن، ما تشوفش لا سوليوشن، شوف معايا في لوبيراسيون الاولى، ما تشوف معايا في لوبيراسيون الاولى، نسى لا سوليوشن. دابا ندوز حتى نقراو لي لونسي وتفهم بعدا شنو طرا في لي لونسي، نمشيو نشوفوا لا سوليوشن. دونك achat de marchandises، facture numéro A32 réglé en espèces، montant 10 000 dirhams. انت دابا كونطابل ديال هاد لونتربريز، طلبنا منك تكونطابيليزي هاد لوبيراسيون هادي. داكور؟ دونك لونتربريز ديالك فاش خدام شرات دي مارشانديز، دونك شرات لا مارشانديز وخلصات. بيان سور فاش كتشري لا مارشانديز شنو اللي كتخلص؟ كتخلص السيد اللي باع عليها لا مارشانديز، c'est-à-dire le fournisseur. D'accord? Bien sûr هادشي ديال هاد الكونسيبت هذا فورنيسور هذا on va le détailler في واحد لا فيديو ان شاء الله. دونك دابا تبع معايا في انا دابا افونسيت شويه. دونك خديت ليبوتيز انكم البيلون و سي بي سي وداكشي ضابطينو. اللي ما ضبطوش يرجع لي فيديو ديال البيلون سي بي سي ويضبطو مزيان. دونك هنايا في الجورنال حنايا اون سيبوز كو راك ضابطين المسائل اللي قبل. داكور؟ دونك achat de marchandises، حتى اللي ما ضبطش نديرو دي رابيل ما كاين حتى مشكل. دونك achat de marchandises facture numéro A32 réglé en espèces، شرينا لا مارشانديز خلصنا السيد لو فورنيسور اون اسبيس، عطينا ليه ليسبيس 10 000 درهم اللي عطيت ليه. داكور؟ الوغ كيما قلت لكم فوالا انغوجيستري هي لا سوليسيون كتشوفوها لتحت. داكور؟ اول حاجه كنبدا بها هي لا دات لو 1 février، لو 1 2. داكور؟ ابخي غندوز لي كونط. دابا غتقول لي علاش استاذ علاش درتي achat de marchandises في لو ديبي وعلاش درتي كاس في لو كريدي. دونك سي لوبجيكتيف ديال هاد لو كور هذا، هو تفهم علاش درتها بالديبي وعلاش كاس درتها في الكريدي. كيما قلت لكم نبداو بلو كونط كاس. لو كونط كاس فاش لونتربريز ديالك شرات لا مارشانديز وخرجات 1000 درهم، واش ليسبيس ديالك انت ولا لو كونط كاس ديالك واش نقص، واش نقصات لا فالور ديالو ولا تزادت لا فالور ديالو؟ لو كونط كاس راك خرجتي فلوس، راك تو ديكيسي، خرجتي الفلوس من لا كاس ديالك، خرجتي شحال؟ خرجتي 10000 درهم. دونك لا كيسيون هي واش لا كاس ديالك لو كونط كاس il va diminuer ولا il va augmenter. راه خرجتي 10000 درهم، انت سول راسك دابا راه خرجتي 10000 درهم، اش غيوقع لا كاس ديالك؟ بيان سور غتنقص لان خرجت منها 10000 درهم. داكور؟ هادشي اللي غنرجعو للفوق ونشرحوه. لا كاس فين كاينه؟ شوف لا كاس عافاك، شوف لو نيميرو دو كونط ديال لا كاس 51 61. دونك الا رجعنا لو بيلون فين كاينه 51 61؟ كاينه في لاكتيف، كاينه في لو ديبي ا غوش في لو ديبي. داكور؟ لي كونط ديال لاكتيف هاجي طلع معايا هنا شوف باش تفهم مزيان. لي كونط ديال لاكتيف دونك قلنا لا كاس كاينه هنايا. داكور؟ فين كيطلع لي كونط ديال لاكتيف؟ فين تيطلعوا لي كونط ديال لاكتيف؟ فين تيطلعوا؟ في لو ديبي وتينقصوا فين؟ تينقصوا في لو كريدي. وهنايا لو كونط كاس ديالي شنو وقع ليه؟ نقص. علاش؟ لان جي ديكيسي، خرجت 10000 درهم باش خلصت لو فورنيسور. دونك بيان سور داكشي علاش انا جو لي كريديتي، درتو في لو كريدي. جو ريبرون. عندك لو كونط كاس خرجتي منه 10000 درهم، فين كاين لو كونط كاس؟ واش في لاكتيف ولا الباسيف؟ كاين في لاكتيف. اشنو قلنا على لي كونط ديال لاكتيف؟ تيطلعوا في لو ديبي وتينقصوا في لو كريدي. دونك طونك نقص الكونط ديالي خرجت منه 10000 درهم، دونك جو في لو كريديت كيما مشروح هنايا في هذا لو شيما هذا. دونك انا دابا جي كريديتي لو كونط كاس. داكور؟ achat de marchandise علاش درتها في لو ديبي؟ كاين دو تروك غتقول مع راسك حنايا ابارتي دوبل. شنو هي ابارتي دوبل؟ هي واحد ليليمون خصك ديرو في الديبي، واحد ليليمون خصك ديرو في الكريدي. طونك درتي لا كاس في الكريدي دونك اوتوماتيكمون غدير achat de marchandise في لو ديبي. داكور؟ هذا الشرح الاول. الشرح الثاني شنو هو؟ الشرح الثاني
هو انه اشنو قلنا، شوف اشنو قلنا على لي كونط دو شارج. شوف فين حطيت لكم لي كونط دو شارج، حطيتهم لكم مع حطيتهم لكم اغوش مع لاكتيف. دونك حتى هما كيطبق عليهم لو ميم برينسيپ. شوف ريغارد كونط دو جيستيون، كونط دو جيستيون اشنو تيوقع ليهم فين كاينين هما، ils sont positionnés à gauche. دونك تيطلعوا à gauche، تيطلعوا في لو ديبي و تينقصوا في لو كريدي. هنا في هاد لوبيراسيون ديالنا اشنو وقع لينا؟ شرينا لا مارشانديز، achat دو مارشانديز. اشنو وقع لداك لو كونط achat دو مارشانديز؟ افون ما نشري لا مارشانديز شحال كانت عندي ديال لي زاشا دو مارش؟ كان عندي زيرو، لحقاش مازال ما شريتش. ولكن فاش شريت، فاش درت لوبيراسيون، شحال ولا عندي في هذاك لو كونط achat دو مارشانديز؟ ولا عندي 10000 درهم. داكور، ولا عندي 10000 درهم في l'achat de marchandises. Donc le compte شنو وقع ليه؟ il a augmenté. Le compte achat de marchandises il a augmenté. علاش il a augmenté؟ لان avant l'opération ما شريت حتى مارشانديز، يعني داك لو كونت كان عندي فيه زيرو. فاش شريت لا مارشانديز، داك لو كونت achat de marchandises il a augmenté de 10000 درهم. وكما قلنا هنايا في الكور ان لي كونت ديال لاشا ديال لي شارج، اصلا ديجا باش عرفت انا هاد achat de marchandises il fait partie des comptes des charges. باش عرفتها؟ c'est que le numéro de compte ديالو هو 6111. هو numéro de compte، الا مشيتي للبلان كونطابل غتلقى achat de marchandises 6111. دونك ديما تنقول لكم كما كنت ديجا سبقت قلت لكم ان باش تعرف لو كونت اشنو كلاس كينتمي ليها خاص تشوف النيميرو الاولاني. وهاد 6111 كتبدا بالستة، كتبدا بالستة. هاد لو كور هذا هاد لي زاستوس بحال هكا خاصكم كما قلت لكم خاصكم ديجا دابطيو، لان هادشي تيتشرح قبل le journal. D'accord. Donc achat de marchandises, le numéro l'oulani ديالو باش كتبدا بستة. donc il fait partie des comptes de charge كيما عندكم هنا compte de gestion. هاهي compte de charge كاينين à gauche. donc ils augmentent في le débit ou ils diminuent في le crédit. donc achat de marchandises كيما قلت لكم داك le compte طلع، donc il va augmenter في le débit et il va diminuer في le crédit. d'accord. كيما قلت لكم كاين deux astuces باش تفهم هاد l'opération. لقيتي كاس tu l'as crédité. علاش on a crédité كاس؟ لان لي كونط ديال لاكتيف il diminue في الكريدي. نقصات في الكريدي لان خرجت 10000 درهم، جلي ديكاستي. دونك الكونط نقص. وفاش نقص لي كونط لاكتيف فين تينقصوا il diminue في الكريدي. كيما مشروح هنايا il diminue في الكريدي. داكور، il diminue في الكريدي. automatiquement la partie double شنو كتقول لك؟ كتقول لك la partie double un compte débité un compte crédité pour avoir l'équilibre. Donc j'ai crédité compte caisse, automatiquement le compte achat de marchandises je vais le débiter. هذا l'exemple الاول، هذا premier exemple, première opération. Nous d'abord deuxième opération, la date 3 février. On va expliquer davantage هادشي هذا، غنزيدو نتعمقوا في هاد les opérations باش تفهموهم مزيان. Donc deuxième opération, la date le 3 février. Vente de marchandises, facture. نسيت نكتب لكم لو ليبيلي لان هو دابا خاص ضروري هنايا دير لو ليبيلي. داكور. دونك كيما قلت لكم on a débité un compte, on a crédité l'autre. Les montants 10 000 كيما كيبان لكم هنايا. وهنا ما نساوش لي كونت. داكور. لي كونت لان كيما قلت لكم اي اليمون انغيستري الا وعليه النقطه الا نسيتيه كتمشي لك النقطه، ما كتاخذش لا نوت كامله. دونك باش تاخذ لا نوت كامله هاد لوبيراسيون خاصك تسيزيها بحال دو سيت مانيير هادي لو ليبيلي بكلشي. دونك les comptes كيما شرحنا هنايا compte numéro de compte débité, numéro de compte crédité. donc هنايا numéro de compte débité وهنايا le numéro de compte crédité. هاد numéro de compte مع لا براتيك كتولي حافظو. داكور. سينون دابا في لي ديبي ديالك الا مازال ماكش حافظ لي كونط ضروري خاص تعتمد على البلان كونطابل. داكور. دونك الا مشيتي للبلان كونطابل وهزيتي لا كلاس 6 غتلقى 7111 achat de marchandises وغتلقى هنايا لا كيس النيميرو ديالها هو 5161. كيما قلت لك افيك لا براتيك لو نيميرو د كونت كتحفظو. ندوزو دابا دوزيام اكزومبل le 3 février. داكور. دونك date le 3 février, vente de marchandises, facture numéro A33 réglée par virement bancaire 17000. هنا شنو وقع؟ هنا on a vendu la marchandise. بعنا لا marchandise، بعنا لان كليون. فاش بعنا لان كليون اشنو خلص؟ il nous a réglé par virement bancaire. خلصنا par virement bancaire. يعني الفلوس دخلوا لا بنك. الفلوس دخلوا لا بنك. نبداو بلو كونت بنك. اشنو وقع هنا لو كونت بنك؟ est-ce qu'il a diminué ou là est-ce qu'il a augmenté؟ bien sûr لان بعت la marchandise وخلصني par virement bancaire. donc هنا
فهاد لو كا هذا باردون. دونك فهاد لو كا هذا لو كونت بونك شنو وقع ليه؟ لو كونت بونك واش il a diminué ولا il a augmenté؟ لأن الفلوس دخلوا. دونك لو كونت بونك il a augmenté. دونك ميم لوجيك ميم برانسيب. نشوفوا هاد لو كونت بونك فين كاين il est positionné où le bilan. Donc le compte ديالو numéro de compte ديالو هو 51 41. donc كاين في لا كلاس كاين في لا rubrique 51. donc كاين في لا كلاس 5 في لا rubrique 51. donc كاين في trésorerie actif. d'accord. donc كاين في l'actif كما قلنا les éléments d'actif شتي وقع لهم تيطلعوا في لو ديبي تيهبطوا في لو كريدي. دونك هاد البنك هذا شنو وقع ليه؟ طلعت القيمه ديال لا بنك. دونك طونك طلعت دونك جو في ديبيتي كما قلت لكم جو في ديبيتي لو كونت بنك. سي كلير هاد لو بوين دا. الى هاد لو بوين مفهوم ديال اوغمونطاسيون ديمينيو خاص بعدا تعرف كما قلت لك اول حاجه تعرف لو كونت فين كاين. il est positionné où في البيلون واش في الاكتيف ولا الباسيف. الى في الاكتيف تيطلع في لو ديبي تينزل في الكريدي. الى في الباسيف تيطلع في الكريدي وتينزل في لو ديبي كوم اكسبليكي في هذا لو شيما هذا. داكوغ. الوغ انا جو فو كونساي قبل ما تكمل لي زوبيراسيون الاخرين رجع وضبط هذا لو شيما مزيان عاد ابخي اجي تكمل هاد لي زوبيراسيون. داكوغ. انا جو فو بروبوز هاد القضيه هادي. دونك قلنا هنا بونك في لو ديبي اوتوماتيكمون لا بارتي دور كتقول لينا on va tant qu'on dit un compte débité, bien sûr on va créditer l'autre du même montant selon la partie double. D'accord. Il a bien نفكروا autrement. Vente de marchandises. Le compte vente de marchandises شنو وقع ليه؟ واش انت دابا في هاد لوبيراسيون اشنو درتي؟ tu as vendu de la marchandise. donc le compte vente de marchandises بحال قلتي vente de marchandises هاد الكونت بحال طلعتي لي فونت ديالك يعني هاد لوبيراسيون هادي تخولات لهاد لو كونت انه يطلع. دونك tu as augmenté la vente de marchandises ديالك. دونك هاد لو كونت vente de marchandises فين تيطلع فين؟ شوف معايا مزيان الكونت دو جيستيون. في هاد لو كونت هذا باش تبدا في 7. داكوغ. دونك فين كاين في لي برودوي هو 7 1 كاين في لي برودوي. دونك ils augmentent le crédit, ils diminuent le débit. Donc il a augmenté. Donc ça, on doit créditer le compte. Clair? Si c'est clair, on passe l'opération suivante. Donc, troisième opération, le 4 février, versement des espèces au compte bancaire. Versement des espèces au compte bancaire. يعني شنو مشيت درت؟ هزيت فلوس من لاكاس زيد دي اسبيس من لاكاس وفين درتهم في لو كونت بانكير. اسمحوا لي هنا كيما سبقت قلت لكم هنا لو كونت ديال 5141 هنايا لو كونت نيميرو دو كونت ديال فونت دو مارشانديز لو نيميرو دو كونت كريديتي وهنايا لي مونطون كون بريسيزي في لانونس. دونك نرجع troisième opération 4 février. دونك troisième opération كيما قلت لكم بنك كاس. دونك شنو وقع هنا شنو درت؟ j'ai pris des espèces من la caisse وحطيتهم في la banque. يعني شكون طلع وشكون نزل؟ la caisse نقصات و la banque طلعت. هنا j'ai versé les caisses فين les espèces فين le compte bancaire. donc caisse هبطات banque طلعت. c'est clair. donc هنايا selon هذا الشيما هذا فين كاين في 51 وهنا كاين في 51. d'accord. donc نرجعوا لو ديالنا. ها هي لو ديالنا 51 ça fait partie de l'actif. donc les comptes ديال l'actif تيطلعوا في لو ديبي تينقصوا في الكريدي. علاش on a crédité le compte banque؟ حيت طلع حيت راه زينا les espèces درناهم في la banque. donc le compte banque il a augmenté, le compte caisse il a diminué, donc je l'ai crédité comme précisé في هذا le coin. d'accord. on passe quatrième opération. bien sûr, bien évidemment, numéro de compte, le libellé, pièce de caisse numéro 17 ou les montants. Quatrième opération, le contraire. Retrait du compte bancaire. Je vais te mettre le compte bancaire pour alimenter la caisse. Je vais te mettre le compte, j'ai alimenté la caisse. D'accord. Donc le bon compte bancaire, il a diminué. Ou le compte cash, il a augmenté. Donc je vais créditer le compte banque et je vais débiter le compte caisse.
D'accord? Opération suivante, voilà, c'est très important l'opération Ali. C'est juste un exercice d'application باش appliquer هادشي اللي شفنا الفوق. واحد l'exercice d'application pour appliquer هادشي اللي فوق. D'accord? Inch'Allah, après on va faire des exercices plus développés, plus détaillés, les formes des cas, c'est juste le cours pour l'application. Alors, quatrième opération, le 9 février, retrait du compte bancaire pour alimenter la caisse. Donc on a expliqué, donc c'est le contraire. Alors 15 février, recouvrement d'une créance par chèque bancaire. Recouvrement d'une créance par chèque bancaire. عندنا واحد لا كريونس وداك كريونس كليون. داكور. ديت فورني خصك تبدا اول حاجه تفرق بين كريونس كليون et dette fournisseur. D'accord. La créance client, c'est-à-dire que le client reçoit كنتسالو الفلوس انا. Le client كنتسال ليه فلوس. يعني le client خصو يعطيني فلوسي، خصو يرد لي فلوسي، بعت لي واحد لا مارشانديز وما عطانيش فلوسي. Dette fournisseur c'est le contraire. يعني une dette يعني le fournisseur كيتسالني. Une dette خصني دونك انا اللي خصني نعطي الفورنيسور فلوسو. هنا لا، هنا عندي واحد لا كريونس. فوالا une créance client. داكور، عندي واحد لا كريونس كليون، c'est-à-dire que الفلوس ديالي انا راه عند داك السيت هذا مازال ما عطاهمش ليا. ولكن في هاد لوبيراسيون شنو طرا؟ recouvrement d'une créance par chèque bancaire. يعني recouvrement c'est-à-dire que le client j'ai pu انني نكونتاكت الكليون نقول له يعطيني فلوسي ورد لي افيكتيفمون فلوس. دونك لو كليون عطاني الفلوس ديالي. كيفاش خلصني؟ خلصني باغ شيك بانكير. مزيان. دونك شيك بانكير c'est-à-dire شيك بانكير يعني فوالا شوف معايا لوبيراسيون 15 هنايا اش غيوقع. فاش خلصني لو كليون باغ شيك بانكير دونك لو كونت بانك ديالي غيطلع ولا غينقص؟ الفلوس غيدخلوا ولا غيخرجوا؟ غيدخلوا. دونك il va augmenter و لي كونت ديال لاكتيف فين تيطلعوا؟ تيطلعوا في لو ديبي. داكور، تيطلعوا في لو ديبي. سي بور سولا j'ai débité le compte banque. Voilà, j'ai débité le compte banque. En contrepartie, selon la partie double, on a débité le compte banque, donc on va créditer le compte client. Autrement, il a bien نشرحوها بطريقة أخرى. اش غنقولوا؟ avant ما يخلصني هاد الكليون شحال كانت عندي في لا كريونس؟ لا كريونس كليون est égal يعني صافي كوا كريونس يعني الكليون خصو يرد لي فلوسي. يعني لا كريونس est égal 5000 يعني مازال ما عطانيش. دابا فاش عطاني الفلوس ديالي، فاش عطاني 5000 درهم، لا كريونس شحال غتولي فيها؟ غتولي فيها زيرو. دونك فاش غتولي في لا كريونس زيرو ستادير كو لا كريونس كليون نقصات. داكور. دونك le compte client il a diminué. Le compte client فين كاين؟ كاين 3421 comme vous voyez هنا 3421 فين كاين؟ كاين في لاكتيف هي 3. لو كونت بادي ب 3 دونك لا هذه هي لا كلاس. ديما النمره الاولى هي لا كلاس. النمره الاولى هي لا كلاس. داكور. دونك النمره الاولى فين كاينه؟ كاينه في لاكتيف. فين تيطلعوا لاكتيف؟ تيطلعوا في الديبي وتينقصوا في الكريدي. داكور. اوترومون تيطلعوا في بلاصتهم. يعني كاين في الديبي لاكتيف فين كاين في اليسار. دونك تيطلع في اليسار وتينقص في الجهه الاخرى. عقل عليها. ما كاين سهل من هذا الشرح ما كاينش. تيطلع في بلاصتو تتنقص من الجهه الاخرى. داكور. دونك لو كونت كليون كاين 3 كاين هنايا. دونك فين تيطلع؟ تيطلع في لو ديبي وتينقص الكريدي. هنا لا كريونس كليون شنو طرا لنا ليها؟ نقصات. دونك سي بور سا اون فا كريديتي لو كونت كليون كيما كيبان لك هنايا تتنقص. داكور. بيان ايفيدامون هنايا لو ليبيلي كيما مشروح هنايا. لو ليبيلي هادشي هذا ضروري خصك ديرو في الامتحان ديالك لان عليه النقطة 51 41 33 4 21 هنايا 5000 5000 ainsi de suite. Opération suivante. هنا le contraire. Paiement en espèces. Paiement en espèces d'une dette fournisseur. Donc خلصت le fournisseur. خرجت من لا كاس وعطيت fournisseur. Donc le compte caisse نقص je l'ai crédité. Le compte fournisseur qui est في la classe 4 طلع. Pardon. Le compte caisse هنايا نقص donc je l'ai crédité. و le compte fournisseur حتى هو نقص. فين كاين le compte fournisseur كاين في 4. Donc bien évidemment غينقص في le débit. Donc c'est pour ça que je l'ai débité. D'accord. Le 19 février, encaissement d'une créance sur un client en espèces.
c'est la même chose que le 15 février. Le 15 كتبان le 19. La différence c'est que dans le chèque bancaire on a client en espèces. أنا شنو وقع؟ Encaissement d'une créance sur un client en espèces. يعني خلصني الكليون en espèces. يعني لا كاش شنو غيوقع ليها لا كاش طلعت le client غينزل donc je vais le créditer. D'accord? Alors un petit cas très très rapide avant de terminer. شوف معايا هنا le 20 février le 22 février. Vente de marchandises 15 facture numéro 101 réglé construit 15 000 par chèque 10 000 en espèces le reste à crédit 15 000 par chèque 10 000 en espèces le reste à crédit vente de marchandises d'accord شنو غيطرى لنا هنايا بعت لا marchandise كليون كيفاش خلصني لو كليون خلصني 15000 dirhams par chèque يعني 15000 دخلت الكونت بنك donc je vais le débiter le voilà je vais débiter le compte caisse علاش لان خلصني ب 10000 dirhams en espèces لان الكونت كاس طلع حتى هو دابا هادو كامل سو سون دي كونت ديال لاكتيف داكور لو ريست كريدي يعني شحال بقى ليا الا زينا 30000 حيدنا منها 15000 حيدنا منها 10000 غتبقى ليا 5000 فين نحطها في كريونس كليون لان ما شديتهاش كتبقى اونجستري في هذا الكونت هذا اللي هو كليون لان ما شديتهاش داكور لان فلوسي باقي عند لو كليون كيما شرحنا دونك سي اون كريونس دونك اللي بغيت نوجدو في لو كليون دونك الكريونس كشنو طرا لي هنا افون ما ندير لوبيراسيون ما كنت كنتسالو ما كيتسالي هاد لو كليون دابا غنولي نتسالو شحال 5000 دونك لا كريونس طلعت دو 5000 d'accord donc je vais débiter le compte علاش لان fait partie de la classe 3 qui fait partie de l'actif. En contrepartie, la vente de marchandises, j'ai vendu, donc le compte il va augmenter. Et les comptes des produits augmentent, comme expliqué là, le crédit. Finalement, achat de marchandises, facture numéro 100 de règle construit. 12 000 par chèque, 4 000 en espèces, le reste à crédit. Donc, je lis marchandises, par chèque bancaire. Donc, j'ai payé par chèque bancaire. Donc, j'ai payé, donc, le compte banque, bien évidemment, il passe le crédit, banque, on a caisse. D'accord, 12 000, 4 000. فاش شريت لا marchandise واحد لو ريست اللي هو 4000 درهم الى حسبناه دونك 20 000 moins 12 000 moins 4 000 ça va rester 4 000 درهم. هاد لو ريست هذا لو فورنيسور ما خلصش لو فورنيسور دونك سي اون ديت طون خصني نخلصو دونك خصني نخلصو دونك سي اون ديت انفير لو فورنيسور. لا ديت شنو وقع ليها طلعت دونك بيان ايفيدامون غتطلع في لا كلاس غتطلع في لو كريدي لان fournisseur il fait partie de la classe 4 qui fait partie du passif. Il y a 4. Donc le crédit. D'accord. Et en contrepartie, achat de marchandises, on a acheté le compte achat là. Ou là, autrement, tant qu'on a crédité là, la partie double nous dit qu'on doit débiter à notre compte du même montant pour avoir l'équilibre. D'accord. On a les montants. On a 12 000 dirhams par banque. On a 4 000 dirhams خلصنا par 4 000 dirhams par caisse ou le reste à crédit d'accord ou le total كامل le total شحال le total شحال شرينا la marchandise شرينا 2000 dirhams de marchandises d'accord هذا هو المونطون اللي كاين في la facture donc 2000 dirhams de marchandises bien évidemment هنايا كنديرو le numéro de compte ديال كل compte d'accord comme expliqué dans la présentation voilà la présentation voilà هنايا on applique شفنا في le cours. Bien évidemment, l'opération qui est le numéro de compte ou le libellé. Maintenant, le libellé ديما تيكون mentionné بحال هنايا libellé facture numéro 101 facture numéro 102. ولكن le plus important هو انك تجيب لي بون كونت في لو بون اندروا يعني تعرف لو كونت وتعرف فين تحطو سي بلوز امبورطون داكشي انا كنانسيست على لو كونت وكنسى كاع نشرح لكم زعما نسوليني لكم لي نيميرو دو كونت و لي ليبيل بلوز امبورطون تعرف لو كونت تعرف فين تحطو شي الاخر كتربح به النقاط كدير لي نيميرو دو كونت كدير ليبيلي وكتبريزونتي دو مانيير نقيه وزوينه لو جورنال ديالك داكور دونك هذا هو لو جورنال بحال هكذا كيتبريزونطا هنا شرحنا في لا فيديو لو كور وشرحنا ودرنا واحد لي زابليكاسيون نتلاقاو الفيديو الجاي ان شاء الله باش نديرو فيه دي زيكزارسيس على لو جورنال بلو ديتايي بلو ديفلوبي والكوريجي ديالهم ان شاء الله شكرا.